أولا سعيد بالتواجد معكم في هذه الجلسة التشريعية لتقديم مشروع قانون نعتبره في غاية الأهمية، وأستغل هذه الفرصة السيد الرئيس، سيدات السادة المستشارين، والمناسبة شرط للتطرق إلى مجموعة من الإشاعات التي روجت مؤخرا حول موضوع رجال ونساء التعليم، لأن الموضوع كان أو مصدر هذه الإشاعات كان هو البرلمان. لأقول بأنني لم أتحدث في موضوع زيادة أجور الأساتذة نتاع التعليم في أي لحظة من اللحظات، ولم أتناول موضوع فرض رسوم على التلاميذ في أي وقت من الأوقات. لم أتحدث إلى أي فريق نيابي وإلى أي تمثيلية نقابية، بل وعلى العكس من هذا عبرت في جلسة عامة في الغرفة الأولى على أن نساء ورجال التعليم هم محور الإصلاح، وأعتقد وأؤكد هذا الكلام إيمانا مني بالمكانة الضرورية واللازمة التي يحتلها نساء ورجال التعليم في تطوير المنظومة التربوية لبلادنا. تنغلق القوس وأرجع إلى القانون. اسمحوا لي على هذا القوس سيدات السادة المستشارين، أنا هذا غير في إطار الثقافة التي عملنا من أجل إرسائها، هي التعامل بالوضوح والشفافية وتحمل المسؤولية. المواقف والأخلاق تفرض أن يتحمل كل واحد مسؤوليته، لأنني أتساءل كما يتساءل الجميع عن سبب ومصدر هذه الأكاذيب التي روج لها والتي لا تخدم المنظومة التربوية في شيء ولا المسلسل الديمقراطي لبلادنا في شيء. وكما قلت أفندها جملة وتفصيلا، لأنني لم أشارك في أي حلقة من حلقات الحوار الاجتماعي المرتبط بقطاع التربية، والسيدات والسادة ممثلي النقابات موجودين وراهم شافوا الأمور كما هي. بل أكثر من هذا، أن حتى اللجنة التي شكلها السيد رئيس الحكومة لم تعقد بعد اجتماعها الأول، وتساءل أين قد تمت هذه التصريحات، وكيف لي أن أصرح بأمور ترتبط برسوم على التلاميذ في وقت نعتقد بأن الدفاع على القدرة الشرائية للطبقات الهشة هو من أولى الأولويات الحالية. هذا الموضوع كما قلت ستكون لنا الفرصة إن شاء الله للعودة إليه، لأن أنتك مصالح وزارة الاقتصاد والمالية كانت وستبقى رهن إشارة الحكومة والتمثيليات النقابية بمختلف مشاربها لتطوير المنظومة التربوية وخدمة لنساء ورجال التعليم في أمور نعتقد جميعا بأنهم يستحقون أكثر منها. فيما يخص موضوع مشروع القانون الذي نحن بصدده، السيدات والسادة المستشارين المحترمون، وفي إطار دائما ما نهجناه من ثقافة تشاركية حول مجموعة من القضايا، تبادلنا الرأي في العديد من الأحيان حول وضعية مجموعة من الفئات المهنية والعمال المستقلين والأشخاص غير الأجراء الذين يزاولون نشاطا خاصا، حيث برزت مجموعة من الإشكالات